السلام عليكم البنات والاخوان والاخوات والحباب والاصدقاء. انا كنسلم عليكم كل فيديو، نتمنىكم تكونوا باحوال طيبة وصحة جيدة. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد المسمنات في الفران بواحد الحشوه اقتصادية، واخا الصيف البنات والحرارة ضروري ما تجربوهم، راه كيجيو رائعين في كاسكروط وخطيرين البنات، يبغيهم وليدات كبير والصغير. يلا البنات بقاو معايا وبداو معايا الطريقة وكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. يلا نبداو بالمقادير. عندنا واحد 3 كيسان ديال الدقيق force، او الكاس الثالث درتو مع امرش، ديروا واحد شوية الملح، واحد 3 المعالق ديال الخل باش يعطينا الهشاشه ويرطب لينا العجينة ديالنا. واحد دانون طبيعي، واحد الخماره حمراء، صافي. ونخلطو كلشي بالماء دافي. ديالنا بالماء دافي، والماء تيبقى على حسب الطحين شحال كيشرب. صافي نعجنها، نجمع العجينة على هذا الشكل. تجمع لينا العجينة هانتوما كتجي رطبه، صافي كدلكيها دليكه خفيفة، ندلكوها دليكه خفيفة صافي. نجمعوها كتبقى رطبه، تبقى تلصق شي شوية. صافي ندير لها واحد شوية الزيت، ندهنها بشوية ديال الزيت نباتيه. صافي نديرها في بلاستيكه. نخليها ترتاح. ندوزو الحشوه. عندي واحد 3 البصلات صغارين نشلضهم في المقله. حشوه اقتصادية ساهله. صافي نكمل البصله ديالي كاملة ونرجع معكم. كنعطر البصله واحد المعلقة ديال سكينجبير، معلقه مع عمرج ديال التحميره، انا كندير التحميره البلدية، نص معلقه مع عمرج ديال معلقه صغيرة مع عمرج ديال الابزار فلفل اسود، نص معلقه صغيرة ديال خرقوم كركم. صافي نديرها طيب. ندير واحد 2 معالق ديال زيت العود، زيت الزيتون باش تشحر لينا البصله. صافي نخلي البصله تدبال وعاد نزيد المكونات الباقيين. صافي ملي تهبط البصله وتدبال نزيد عليها واحد شوية الكفتة لحم مفروم. بسم الله. هاد الكفتة حتى هي راه معطراها. صافي نخلي حتى طيب كلشي، نبقى ندير ليه بحال هاد الشكل باش تفرتت ليا الكفتة باش نعمر بها. وبقاو معايا البنات وكملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش ما تفوتكم حتى لقطة. يلا بقاو معانا. صافي ملي طابت على الشكل تتفرتت لينا الكفتة، صافي نطفيو عليها ونخليوها تبرد وندوزو نكملو العجينة ديالنا. ندير واحد رشيشه الملح، نسيت ما درتهاش في الاول. صافي نحرك كلشي، صافي نخليها تبرد. هانتوما العجينة رطبه، صافي ندير لها شوية الزيت ونقطعها كويرات صغارين. متساويين. صافي نقطعها كاملة ونرجع معكم. هانتوما البنات كنقطعهم قطع متساوية، هاي جاتني 17 قطعه. صافي نغطيهم بواحد البلاستيكه، نخليهم غير واحد الدقيقة ونرجع نشكلهم معاكم. نكمل معاكم. صافي ملي قطعناهم صافي نطرقوهم على هذا الشكل. اجي نرطبوها. صافي نرقوهم. نديرهم على هذا الشكل مربعين غير بالزيت عادي. صافي كيجيو هكا. صافي نكملو كامل هادشي اللي عندنا. صافي كنطرقوهم على هاد الشكل، فرقوها كاملة. انا كنشارك معكم اي حاجة باش الا جربتوهم ينجحوا لكم. صافي كنطويهم عادي غير بشوية ديال الزيت. صافي حتى تنسالي الكمية كاملة. صافي نغطيها ترتاح ونرجع معكم. صافي كناخذ وحيده كنقرصو على هذا الشكل بحال هكا، كنطولوها من الجنب. صافي ونقادو. نشدو الحشوه ديالنا تنحطوها في هذا القنت. نتمنى يعجبوكم وتجربوهم من الاعجاب ديالكم. صافي نروليوها بحال هكا ساهله. صافي نطويو هادي هكا. صافي نعوجوهم هكا بحال مثلا هانتوما على هاد الشكل. صافي كنقرصوهم على هاد الشكل، كنطولوها بحال هاد الشكل ساهله. والعجينه رطبه شيشة. صافي كنعمرو الحشوه بهاد القنيت، اي حشوه عندكم تعمروهم بها. صافي نطويو. هانتوما على هاد الشكل. صافي كتجمعوها بحال هكا، شفتو كتجي ساهله. هانتوما البنات درت واحد صفر بيضة شوية ديال نيسكافي. صافي ندهن به الوجه ديال السمنات ديالنا هانتوما بهذا الشكل. صافي ندهنهم كاملين، ندخلهم الفران تيكون سخون. نتمنى يعجبوكم وتجربوهم وتكتبوا لي في التعاليق ديالكم الزوينين بحال وجهكم. كنشكر كاع اللي مشارك في هذه القناة، انا كنشكركم شكر كبير كيتفرج في هذه القناة كاملين، كنشكركم. صافي ندخلهم الفران، نتلاقاو في الشكل النهائي. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال المسمنات. هانتوما كيجيو رائعين وخطيرين البنات. هانتوما نقسم معكم شي وحيده، هانتوما كتيجيو حشوه اقتصادية. هانتوما نتمنى يعجبوكم، من الاعجاب ديالكم جربوهم، تردوا عليا في التعاليق. يا الله البنات، الى فيديو قادم ان شاء الله.